مساء الانوار حنوناتي غالياتي زيناتي. اليوم مع وصفات les délices de سالي وديما جديد طليت عليكم بهذه الوصفة التقليدية الجزائرية اللي هي الشرشم. كما يقول المثل كل شرشم ولا تستحشم. هذا الوصفة الجزائرية القديمة بالبزاف اللي تعرفها 58 ولاية، بصح كل واحد ويديرها بالطريقة نتاعه. انا اليوم درته لكم مرقه حمراء وعلى طريقتي، يجي شباب وبنين وطايب زبدة. ها هو وينه، شوفوا ما شاء الله، الكل راح يشكركم عليه ويقول لكم عاودوه لي. ما تنسوش خياتي j'aime la vidéo اذا عجبكم، وتعليق شباب كيما قلوبكم باش تطلع القناة. يلا مشاهده الوصفة، ابقوا مع la vidéo حتى الاخير. نبدو يلا بسم الله في المقادير نتاع هذا الشرشم تاعنا نتاع البرد، مرقه حمراء على طريقتي الخاصة، يجي بنين بالبزاف، كاع غادي يعجبهم ويولوا يطلبوه لكم. عندي هنا افخاذ تاع دجاج، افخاذ ولا نص صدر ولا المهم غير باش نبنو اللي كان عندكم. عندي هنا طرف مشحم، de préférence يكون متاع الكلوه، يكون بنين. اللي ما عندهاش معليش، واللي عندها قديد دير قديد ماشي مشكل، اللي عندها la carcasse تاع الدجاج دير la carcasse. عندي هنا القمح راني منفخاته ليلة كاملة، هاوينا حتى ينتفخ. شوفوا كي يولي القمح اللي هو شرشم كاع كامل تعرفوه. راني منفخه رطل فايت. وهنا عندي الفول ثاني راني منفخاته معاه ليلة كاملة. الغدوه نقلعوا له هذيك هنا الكحله اللي تجي، هذيك القنت الكحل اللي يجي نقلعوه باه يطيب معنا ليه ليه. هاوينا هنا البنات اللي ما يطيب لهمش، اللي يخافوا ولا ما يطيب لهمش، يديروا معاه paquet تاع la levure chimique في التنفيخ، يطيب لكم ليه ليه وينتفخ لكم علامة. عندي هنا حمص مشمخ، هنا راه عندي من congélateur. عندي حبه طوماطس كبيرة امرابيه، حبه بصل صغيرة امرابيه، زوج سنينات نتاع الثوم ولا ثلاثة، مغرف كبيرة نتاع السمن باش نقلو. وعندنا les épices، عندنا الملح، فلفل كحل، قزبر مرحي، فلفله حمراء، وشوية نتاع الكركب. نروحوا يلا بسم الله نبداو نقلو في الدجاج تاعنا. la cocotte تاعي اللي راهي تحمى على النار، نجيبو هذيك المغرف نتاع السمن نديروها، نزيدو هذاك الفخذ نتاع الدجاج وهذيك البصله، مع هذيك الشحمه، الطوماطس، ونخلوه كلشي يتقلى واحد 5 دقائق. هنا من بعد ما قليت الدجاج تاعي والبصل والطوماطس وهذيك الشحمه هاد 5 دقائق. هنا البنات مغرف كبيرة نتاع la tomate concentrée، كنت نسيت ما ذكرتهاش المقادير، نزيدها. مغرف كبيرة نتاع طوماطس مرحيه. نديرو les épices اللي قلنا، مغرف صغيرة نتاع الكركب، زوج مغارف صغار نتاع فلفله حمراء اللي هي التحميره، نديرو زوج مغارف صغار، مغرف صغيرة نتاع الفلفل، مغرف صغيرة عامرة مليح نتاع القزبر يابس مرحي، ونديرو الملح على حسب الذوق، نديرو زوج مغارف صغار. من بعد نشوفو لا خاصنا نزيدو القمح نتاعنا اللي هو الشرشم، كما يقول لك المعنى كل شرشم ولا تستحشم. نزيدو الفول، هذاك الحمص، ونخلوه واحد 5 دقائق غير قد اللي يحمى، ونسقوه بالمطابخ. راني دايرة الماء يغلي. من بعد ما فات 5 دقائق وتقلى لي كل شيء، دروك نمرقوها ونسقوها بالمغالي. يليق الماء يكون طابخ باه يطيب لكم ليه ليه، تغلي معاكم la cocotte تاعكم في ساعه. نمرقوها مليح حسب la quantité اللي رانا دايرينها. نخلطوها تخليطه خفيفة باه يتجانسلنا كلش. هاوينا ما شاء الله، ونطلعوا عليها la cocotte ونديروا الصفاره ونخلوها طيب واحد الساعة غير ربع، ونحلو نقلعوا الدجاج. سناها طابت تبارك الله، سناها عاد ما طابش نقلعوا الدجاج ونعاودو نبلعو نزيدوه ربع ساعة ولا 20 minutes، ونولو من بعد نشوفوه واجد معنا. الشرشم تاعي من بعد ما وجد معايا ها هو بينا، شوفوا ما شاء الله، شوفوا يجيكم عاقد وطايب. شوفوا قلعت هذاك الدجاج قبل كيما قلعته فتته باه نديره من الفوق. ها هو وينه دروك، ما بقى لي غير نجيب الطبسي تاعي ونحطه. بسم الله، ها وينه شوفوا ما شاء الله يطيب لكم زبدة دهان. كما قلت لكم اللي تخاف منه ما يطيبش دير paquet تاع la levure chimique، كيس نتاع الخميره الكيميائية. ها وينه شوفوا داك الوجه اللي راه دايه، ديك la couleur ما شاء الله يشهي. العين تاكل قبل. والصوالح التقليديين يقعدوا غير تقليديين والواحد يتشهاهم. ها وينه نجيب هذاك الدجاج تاعي الطريفات نديروهم في الوسط. هما وينه هما وينه شوفوا ما شاء الله. ها وينه شوفوا يشهي، تتشهاكم الجنة ان شاء الله، الجنة وخيرها ان شاء الله. الوصفة تكون نالت اعجابكم، نتلاقاكم مع وصفات اخرى ان شاء الله.